اليوم جيت معكم بواحد الشليضه زوينة فنه، واحد الجريدة ناضيه. عندي هنا اللوبيا والجلبانه مسلوقين، عندي خيزو مسلوق، عندي الخيار، عندي البطاطا حتى هي مسلوقة، عندي ال maïs، البربه، حامض، مزيوده، مطيشه، البصيله، الطون، الزيتون. عندي هذه la sauce باش نصيبها، هاد la sauce باش فيها الحامض، فيها الموطارد، وفيها نص ديال الفرماجه وزويته ومليحه. هادشي اللي دايرة فيها. وعندي بيضة. هانتوما معايا بما بديت نصيب وتشوفوا هاد الشليضه كيفاش كتجي واحد الشليضه زوينة زوينة بزاف، كتحمق، كتشهي، خفيفة على القلب، ما نقول لكمش. هذا نزوق بها. هانتوما البنات، هانتوما معايا. يعني انا راني كنضيف حاجة بحاجة باش تفهموا الطريقة كيفاش دايرة. هانتوما المهم انا كنحط اي حاجة كنحطها عشوائية، يعني ماشي كنستف ولا، يعني انا راني كندير كل حاجة كنحط منها حاجة، وانتم متبعيني وكتشوفوا معايا. هانتوما راها كتجي البنات هاد الشليضه ولا اروع شلايض. هانتوما معايا حتى نكمل. وهذا هو الشكل النهائي ديالنا ديال الشلاضه ديالنا. والغداء ديالي اليوم هو هذا. كنتمنى تعجبكم هاد الشليضه وتبارطاجيوها باش تعم الفائدة، باش كلشي يدخل وباش كلشي يستافد وينوض يديرها. وكنبغي ال partage ديالكم فضلا وليس امرا. وتحية لكم من خارج الوطن وداخل الوطن، وخوتنا الجزائر حتى هما كنبغيهم وكنحمق عليهم، وتحية حارة ليهم. خليو القليبات ديالكم وخليو الكومونتيرات ديالكم، وانا كنبغيكم وكنحمق عليكم، وتحياتي لكم من القلب للقلب. واللي ما كملش الفيديو في تيك توك يدخل قناتي على اليوتيوب عالم نعيمه ويشوف، راه شلا ما يتشاف تما. ونبغيكم توقفوا معاي وتعطيوني يديكم عافاكم. تحياتي لكم.